مع طرح قانوني. لماذا نحن نرفض التقسيم والترسيم دستوريا؟ فهو مخالف للدستور. مع الأستاذ محمد شاذلي المحامي، فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، ورضي الله على آله وصحبه أجمعين. وبعد، في عمر محافظة البحر الأحمر تمر دهورا وأعوام، أجيال تسلم أجيال، يعيش الناس في أمن وأمان. نحن نخطط، نبني، وبين ليلة وضحاها نستيقظ على بركان، ألا وهو تقسيم محافظة البحر الأحمر، وما يترتب عليه من تمزيق أوراق هويتنا وتاريخنا من سجل التاريخ، حيث أن تاريخ المحافظة يمتد لآلاف السنين، وتاريخ مدينتنا يرجع إلى عصر ما قبل التاريخ، فثاغوا في العصر الفرعوني، ثم ليوكسليما في العصر البطلمي، ثم بروتوس ألبوس في العصر الروماني، ثم القصير منذ العصر الإسلامي. هذا التاريخ العريق بنيت عليه أنماطا بيئية وثقافية للمجتمع المحلي، وهذا ما أكدت على مراعاته المادة 236 من الدستور. كما أكد الدستور في المادة 175 على مراعاة الظروف الاقتصادية والاجتماعية عند إنشاء أو إلغاء الوحدات المحلية أو تعديل الحدود بينها. وفي هذا المقترح لتقسيم المحافظة لم يراعى فيه ما جاء بالدستور. دستورنا الذي كتب بدماء المصريين ليجسد حلم الأجيال بمجتمع مزدهر متلاحم ودولة عادلة تحقق طموحات اليوم والغد للفرد والمجتمع، ليستكمل بناء دولة ديمقراطية حديثة، وليفتح أمامنا طريق المستقبل يصون حريتنا. دستور أكد في مادته الأولى أن السيادة للقانون، وفي مادته الرابعة على أن الشعب هو مصدر السلطات. فنحن الشعب المصري، نحن شعب محافظة البحر الأحمر، السيد في الوطن، هذه إرادتنا وهذا دستور ثورتنا. نرفض تقسيم البحر الأحمر ونرحب بالتنمية. رسالة من شباب البحر الأحمر: أرواحنا فداء